سقوط جبل موية. سقوط جبل موية معناه سقوط السنارة، زي ما سقطت مدني وبعد ذاك سقطت الجزيرة، وهكذا تتوالى السقوطات والانسحابات. والله العظيم انتوا يا جماعة البرهان ده طالما قاعد في الحكم 200 سنة، الدعامل عمره 3 سنة لحد ما يكبر كويس، لحد ما يكبر ويبلغ نحن لسه نكون خرطوم ما حررناه. وريناكم 200 سنة يا جماعة. الناس بكروش ديل، الناس الكرشهم كبير، الكرشهم غريق ده يا ناس، الناس ديل ربطوهم كده كلهم ودوهم الحج، خليهم يمشي يهجوا سنة سنتين 3 سنين، خليهم يمشي يقعدوا. الدولة دي ادوا له واتشاب، سواء كان شمالي غرابي جنوبي، زول بيعرف يعني شنو استراتيجية، زول يعني شنو قلبه حار، دار اطلع البلد دي برا الامان. لكن والله البرهان ده 200 سنة ما يطلعنا برا الامان. مثال بسيط بس، تراوري بتاع بوركينا فاسو ده، الزول ده اقسم بالله العظيم فكن لك حاجة اسمه الجنجويد ده، فكن الله خلقه. شفت نيك الله خلقه في بوركينا فاسو. بوركينا فاسو حاليا ما فيها جنجويد، ما في زول بلف ما في زول بلف شال، ما تقول لي غرابي ولا ما تقول لي كده، ما في زول بلف لك دمول هناك في البلد دي يا صاحبي. غرسنا تقيلة مرة واحد، حريق زي الحريق. لكن مرقوا من هناك قالوا نمشي للسودان الحبيب، محل أخونا، محل حبيبنا البرهان. كل يوم سقوط، كل يوم سقوط، كل يوم سقوط، كل يوم سقوط. أنا ما أعرف هسي عليك الله، عليكم الله يا ناس، انتوا ما حاسين؟ أنا ده حاسي غيته إنه الشغلة دي الناس بقت تتوسع، بقوا يمسكوا الناس اللي قاعدين يحاربوا في 700,000 جبهة، 700,000 جبهة، وبعد ده كله قاعدين يستلموا مناطق. يا أخي ليوم الليل الجيش ما قادر يستلم منطقة واحدة يا ناس. ما هو الانتقاد ده لابد منه، ما تقول لي يا أخي ما تنتقد الجيش، بنتقد الجيش وبنتقد دينك ذاته. من حقي يا أخي أنا أنتقد أي زول يا أخي، ما ده مؤسسة يا أخي، ما أنت ما كويس ما شغال يا أخي نشوتك برا نجيب غيرك يا أخي. يا أخي ياسر العطا ده هسي ما يخطوه، هو ذاته ما نافع، كلهم ما نافعين، ما تقول لي الكبا كلهم ما نافعين. جيبوا واتشاب خطوه كده، شفت الملازم ده خليه ولد ورونا رتبته شنو، قول له اشتغل بس نظف العبارة دي. هنا في الميديا عاملين حرب مع الجنجويد، لا تنبذوهم، هم هناك قاعدين يستلموا السودان. تدخلوا قبايلكم هنا في مشاكل وناس السودان هناك بيعانوا. تدخلوا الناس العجايز اللي ما عندها ذنب في موضوع المشاكل. المقاومة الشعبية دي حسي فاشر دي ما سقطت ليه؟ عشان في حاجة اسمها مقاومة شعبية. وعشان تعرف انه الناس دي ابت المقاومة الشعبية ليه؟ عشان في طوابير. الله يدي العافية.